تخيل وائل فرج الندل اللي بحكي له على كل حاجه راح مبعبع بكل اسراري لمحمود جمعه. انت طبعا مستغرب انا عرفت ازاي. هقول لك، اصل الواد سمير علي راح قايل لمحمد دياب ان محمود جمعه قال له على كل حاجه. غبي ما يعرفش ان محمد دياب اصلا ما بيخبيش عني حاجه. ده كمان محمد دياب قال لي على سر مش هقول لحد غيرك انت، لان الامانه من بعد اللي حصل ما بقتش اثق في اي حد تاني غيرك، ولا انا لو حكيت لك هكون زيهم ولا ايه. بس انا مرتاح لك، واكيد انت مرتاح لي بنفس الدرجه اللي انا مرتاح لك بيها، ولا ممكن يكون ده غير ارتياحنا مش زي بعض. اصل احنا لما بنرتاح لحد عقلنا بيقنعنا ان الشخص التاني مرتاح لنا بنفس الدرجه، بس الحقيقه ان الموضوع مش مرايه. يعني انت بالنسبه لي الشخص اللي انا بفضفض له، بس انا بالنسبه لك يا دوب مجرد صاحب بتحب تقعد معاه، وانت اصلا بترتاح لحد تاني غيري. فهمت ولا بسطها لك؟ يعني انا كنت برتاح لوائل لاني كنت شايفه هادي وبيسمعني كويس، بس الغريبه ان لما كنت اشوف وائل مع محمود جمعه كنت بشوفه حد تاني خالص، مجنون كده ومتهور. ومحمود المتهور ده لما يكون مع سمير علي دحيح الدفعه بيكون مهتم جدا بدراسته، وسمير الدحيح مقضيها سهر للفجر مع محمد دياب. ومحمد دياب ده اصلا تافه وبيجي يحكي لي كل تفاهاته، لان فعلا لما بكون معاه بكون اتفه منه. طب ما جايز يكون كل واحد فينا بيشوف اللي يكمله في الشخص التاني، او جايز بنحب نحكي اسرارنا للشخص اللي مش هيحكم علينا او ياخد مننا موقف. فهمت ولا بسطها لك؟ يعني وائل ممكن يكون بيعزني ويحترمني، وفي نفس الوقت خايف يحكي لي عن عيوبه عشان صورته ما تتهزش قدامي، فيروح يحكي لمحمود اللي هو اصلا ملوش في العتاب عشان مش هيخاف من حكم عليه. فوائل هنا ما غلطش في حقي عشان هو بيكرهني، لكن هو غلط في حقي لما فتن على كل اسراري. والحقيقه ان احنا مش عايشين كلنا جوه دايره مقفوله، احنا عايشين جوه كذا دايره في بعض. يعني انا برتاح لحد، والحد يرتاح لحد تاني، والتاني يرتاح لحد تالت، وده مش لان حد اقل من التاني، لكن عشان احنا موزعين مشاعرنا على اكتر من حد. وده مش معناه ان احنا مش مهمين لبعض، بالعكس احنا مهمين لكن مش بالدرجه اللي في دماغنا. وكلامي ده مش مبرر لوائل في اللي عمله، ده ابن 60 جزمه، بس انا بحبه. انت بقى لو فهمت اكتب لي رايك في كومنت.